يخش في بلدنا، هو ابن بلدنا، هو اللي حارب عشاننا، وهو اللي كان هيموت عشاننا، ها؟ وهيمسك البلد غصب عن اي حد. على فكره السيسي ما حاربش. لا يا حبيبي، لا مش في الجيش. ما حاربش. ما حاربش، دخل الجيش بعد 73 يا ماما. ما كانش لسه والله يا حاج. مش ده بنت واخده فلوس؟ مش ده بنت واخده فلوس من الناس؟ وعامل لها قضيه يا حبيبي. ما تعرفيش ان هي خدت براءه محكمه ولا ايه؟ يا حبيبي خدت. لا خدت براءه. هو السيسي هو ان شاء الله لما نقص عشان البلد تبقى حلوه. ماشي قول يا رب. ربنا يقول يا رب. قول يا رب. قول يا رب. قول يا رب. هو اللي هيقول. قول يا رب. هو اللي هيمسك البلد ان شاء الله. اوقف لك عربيه تروحك. لا ماليش لازمه. والله العظيم ماليش لازمه. اوقف لك عربيه تروحك يا ماما. ماليش لازمه. طب اجيب لك تاكسي روحي. طب روحي وهاتي نفسك. هو السيسي اللي هيحبنا وخايف علينا. انا عايزك تهدي اعصابك وخايف على بلدنا سنك وعمرك اللي كانت هتتباع. عايزين ايه هتعملوا معايا ايه؟